انا مو ثقيت بيك وعالجرف قتلك بكيفك وين ما تبحر وراك، ليش خليت السفينة بكيف موج البحر تمشي؟ وهذا يا قارب خذاك، مشتريك بروحي اني، الماخذك بيش اشتراك؟ شقد كنت عندي ثقة بيك واحبك، والله هسه بقدها شاك. المهم لهنا وخلصت، ومن زمان مخلصة كان المفترض، والسبب كله من ايدي، الوفا يمشي بدمي. انا بيا مرض هواي، اكو اشياء عالحظ تعتمد بالدنيا هاي، وانا وقلبي اثنيننا ما عدنا حظ. قالوا مشقق صوري وبكل برودة، ولا رجف قلبك علي ولا اكو شي بيك انتفض، جاش قد شايل حقارة. هاي عشرتنا الطويلة وماكو شي من عندها بعيونك عرض. انا امس ما شككتهن، فكرت قلبي ركض.